Welcome to Acquire Arabic by Listening. In this video, we will learn question tools and how to change the speaker's pronoun into the absent pronoun. If you like the video, please subscribe, share and like. Let's get started. أدوات الاستفهام. لماذا؟ أين؟ متى؟ ما؟ ماذا؟ هل؟ كم للعدد؟ كم للكمية؟ من؟ كيف؟ كيف حالك؟ بخير والحمد لله. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. أين المكتبة؟ هناك. أين المكتبة؟ هناك. هل هذا مكتب المدير؟ نعم. هل هذا مكتب المدير؟ نعم. ما عنوان الدرس؟ في المدرسة. ما عنوان الدرس؟ في المدرسة. ماذا أقرأ؟ اقرأ درس اليوم. ماذا أقرأ؟ اقرأ درس اليوم. متى اختبار الحاسوب؟ غدا الحصة الأولى. متى اختبار الحاسوب؟ غدا الحصة الأولى. من هذا؟ هذا حارس المدرسة. من هذا؟ هذا حارس المدرسة. ضمير المتكلم. أنا. قال بدر: أنا طالب أدرس في الصف الثاني الابتدائي. أستمع جيدا إلى الدرس. أقرأ دروسي في البيت. وأستيقظ في نشاط ولا أنام متأخرا. سنغير ضمير المتكلم إلى ضمير الغائب. بدر طالب يدرس في الصف الثاني الابتدائي. يستمع جيدا إلى الدرس. يقرأ دروسه في البيت. ويستيقظ في نشاط ولا ينام متأخرا.